امك تاكل عرق طعم الحليب والزغده. هاي شنو هاي؟ احط جيجات الجنان. انا ابوك يا ابو الحاويات اللي جمك. عليك امك على الزب. انا ابوك يا ابو المحلات، انا ابوك يا ابو المعسلات. على ابوك لا بالزان. ولا قبل بلات امك الجعبه. ما مشي ما تقدر تضربك قاطع مقطع امك الجعبه. امك ولك ما تقدر يا حيوان، صاير لك شادود لك اسف عليك. لك يا حيوان انيك امك على الزب سكران مطيزتك ميزان انيك وانا مراقب عدنان. امشي بدل القعبان على ابوك لا بنيت امك. انا بتمك اشبك السمك على التعليق امك هتلر ولك ابن الحيوان، وين تقدر لي اضربك بعين سليمان. الحيوان امك تزبي، امشي على ابوك اضربك على رحم امك. اصعد لك ستين انا امك بموسى سجاجين، انا امك واخد شجرتين، انا امك يا حسين، انا امك. على طيز امك الهمه، امك حتى على الدب، على طيز امك وهفه. والله شنو هذول؟ ابو حرب ابن القعباني امك حصب. يا ابو انا عمك خالم كحل ابن الحلاني امك بالمجله. يفرك عن نخله ابو حرب السمة، يفرك عن نخله ابو حرب ابن القحبه، امه قحبه. شنو هاي ابن القحبه؟ عنابة امك اشقى والعباس، عنابة امك اليوم وجهها اطش وياك باليوم وبالاسبوع، انا امك قطيه ضمان. على الزب حنون. شنو هاي؟ شنو هاي؟ ابو حرب دوت كوم، امه تنيج وتفرك على الصبه وتتلحس العنبه ابن القحبه. لك ما تقدر يا ابن بلات العين، حلم عمرك، حلم عمرك يا ابن بلات العين، ابن العنابه الوردية. هلا بعمرك يا ابن بلات العين، هلا بعمرك يا ابن بلات العين. يلا شد ابن التعكب الخاشوقه وتقلب بعدني مخلوق اني امك القحبه ملنوكه، اشك السمك حتى بالبلوكه. هاي شنو؟ ايه دبل بلوكه. لك غب عن نابه امك. ما تقدر. هاي من انيك امك وانتصر. لك غب امك الكابة شد ما تعرف انا على ابوك يا ابو الشد ادفع بطيس امك المي عنده. على المخدة نيك امك ورا السده. هاي شنو؟ ولك ما تقدر لي يا ابن بلات العير، ما تقدر لي، ما تقدر لي. ساعة ساكت من عير شادو الزربة بن بلات العير، صار لك ساعة ساكت بن بلات العير. شادو الزربة ازف عليك السمك بالعود، اني ابوك انا عمك الشادودة، اني امك حتى باليوم وبالوجود اكفك بالله المعبود. ولك اليوم اني امك على تل ابيب اضربك انا عمك ابو البصمة المهيب. امك بالمايكات ولك القحبه خلاني انا عمك مخاوي جوكر ابن الحيانيه. مكذب بالاسراء. ولك اليوم اني امك بيديه. امشي ابن القحبه السكسيه عليك. ابن القحبه انا امك المصرية، انا امك بقناه السعودية، انا امك بالشرقيه. ابن بلات العين، ابن عنابه الوردية. العيون العيون ليتو العيون فين باي لك ابو. اعطيك امك القحبه تبلع العين صمه ثابي لك حتى الكلاب. هاي شنو؟ ولك اليوم انا امك من البارحة اليوم قاعد بس اضحك عليك والله. ابن القحبه الماكينة مال والعباس انا بدون ما اعتزال، لكن يشمك بالنقال الافك الاعتزال. اني امك الكعبة امان. افوكادو طلع مطيز امك الهادو يا بن بلعت العير. لا شنو صاير سبع يا ولدي؟ مطيز اختك الاوريو. لا تعال ريتك يا كبدي اصرخك بعير سرجون لك. ولك اليوم عليك السمك يا حبيبي، اختك كانت تفرق على اغاني سيف نبيل. واه ابن القحبه امك انا ابوك وما يعرف يا شخبطه شنو عير بيكم كسمك العموطه. زمك مفردات وتقاسيم وانيك امك وعلسين. اين المفر؟ عير بكسمك افر. خاضع امك راضع على الزبي متواضع وترتب على طيز امك يومية الى امك سكسيه يا ابن القحبه. شنو هاي؟ لكن يوم اكتب على كسمك كما تدين تدان مباشر واطلع طيز امك الهاشر. انا امك حتى بالملبن وانيك بزبل مسفن عبد القحبه ابن السفرية السكسيه كسختك بعيري يا ابن الشرموطيه. شنو هاي؟ ما شبارك السمك حليب السباع من اعماق من حتى الذراع. العدوسه السمك الشعاع، انقلب السمك الشعاع. ولك انا عمك مقاوي ابن بغداد، امك بالعداد. شنو هاي؟ جيب لنا ولك امك، ابن الكنيه، ابن انا الكنيه. يشمك بسجن وعلى انفراده. يلا انا جيب لنا يشمك حتى امك. بالبراده. كس امك يا رب امك. ابن عنابة الكتر. يا رب اختك. لك اشوك السمك على يا رب يتر. نيتشن امك. ها يا رب ابن بلات العير وانت تسمع، ولك صوتك ما سمع، صوتك ما سمع ابن بلات العير، صوتك ما سمع. ابن القحبه. عنابة امك ابن بلات العير شقة. عمل امك ابن ابن بلات العير امك انا بس تندق طيز فيها. امك العارف. انا امك الهتلية، امك اثنين شيل حرامية. ابو حرب كسمه بيجرب. ابن بلات العير. ابن القحبه يا امك على صدر الشباب وطلع ما طيز اختك. ابن الله على ابوك يا ابو اليقظه. طيز امك وانت حباب. كسمك في عدوت وانيك امك عز. ابن عنابة المطية. انا يشمك اطلع كسمك المطية. ابن القحبه الخاضع زبي متواضع بس. ابن بلات العير ولك ما تقدر لي، ما تقدر لي ولك حيوان، ما تقدر لي بلات العير. عنا بتمك اشقول على السفيل وينك امك يا ابن البنت السبيل. لا شيء صلاخة امك بالنعال، نجت امك بالبسطال، نجت امك القحبة. ولك يا بنت ساره اسف على كسمك حتى الطيارة امك بالخياطة، طفي على عنابة امك الجقاره. هاي مال ساره، هاي مال كسمك حتى بالطيارة بالسيارة، وانيك امك بالعباره. وانيك على بالقمر. ولك انا عمك مقاوم محسن غستاني، اليوم انا جمك اشك السخته بسناني، انا جمك اسف على كسمك اصعد على النام الايراني. لك بابا شد شد ابن القعبه، شنو صار لك ساعة ساكت؟ من عارف عنا بتمك. هاي شنو؟ هاي فيك هاي شنو؟ هاي عنا بتمك. فرشة وخشن بصوته. ابن تفرق حنا. انا ابوك يا ابو الخشن، انا ابوك يا ابو المتخشن، انا ابوك يا ابو صوته طبيعي مو مثل صوتك المتعشد. القعبه وانت لازمك صوتك. اسكت لاني شمك، اسكت لاني شمك بدون ما تشغل كسرك قبل بلات العراق. انا بدون ما تشغل شمك القعبه. كل شعره بدون ما تشغل انا ابو الشعرة مالت امك. انا ابوك يا ابو البصرة. يلا انزل انزل ننزل انا ابوك يا ابو التليفون. امك كس امك التليفون وقال لك لا ابن القعبه. فاهم الونسه غلط ابن القعبه. انزل اطلع. ولك بلات العير من عنابة الوردية. انزل انا لكن يوم انا اشوفك انزل. ابن بلات العير اليوم انا اشوفك مرة قدام. ريال مدريد. لك صعدك قدام وحطيت اسمك في وسط وانا اشوفك يا زعيم الظلام. انا وجماعه انا اشوفك بالاعلام وطشع لك اسمك الجام. انزل ابن القحبه، انزل عيال امك. انزل اني امك، انزل ابن القحبه. يلا لا تنزل هذا، لا اني شخت هذا ابو حرب. خضع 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 ابن بلات، خضع ابن بلات العيون. يلا ابن القحبه. خضع ابن التليج، اليوم انا خضع ابن التعقب الخاشم، خضع ابن بلات العيون. عنابة امك اشياء، تعال انا قلت لك عنابة امك وجهها ولك ابن بلات العيون. تعال تليجرام وشوف شو اسوي. والله العظيم على خدك بس انسى. شنو يا ابن بلات العيون؟ امشي ابن القحبه. هسه اتصل ساعة ولا واحد. شنو والله لا شباب شباب ما تروحون الليل. وقلت له هذا ابن ابو حرب اللي امه تفرك على الصبه، قلت له تعال لي مشكلة انا من والله العظيم من البارحة اليوم انا نفسان ولعبان اروح وجوعان. مو مفردات. راح صاده بس بدون اضحك علي. خليه يجي تليجرام، اسمع خليه يجي تليجرام وانا شبعان نوم، كون انام واقعد شبعان نوم والله العظيم كفيل الله ورسوله. اذا الزمه غير ب5 دقائق اخضعه. يا سيف نبيل يا زبل حنين اما اني شاكر. بالتالي ماكو ويلي يا لطوش. اخي اشد علي مفردات هو وينه لطوش؟ قاضي عليه بالملات اللي صبه. انا ابو لا بخلف ولا ابن شيء بحرب. هي امك مشتهيه، امك مشتهيه. كافي كافي ابو من الرجال كافي. الجعوفه هو اليوم مشتهي جعوفه. لا يا ولد هذا لو لهسه صاعد يضبط ويحشش ويسوي روحه نغل.